السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم بقناة خديجة مع واحد الاقتراح الجديد اللي هو الخرشف. بصراحه انا هذا الفيديو ما عمرني ما فكرت باش نصوره، ولكن واحد النهار واحد الجروب لقيت واحد الاخت حاطه الخرشف وكتسول كتقول اشنو هذا وكيفاش كيتنقى. لهذا طرحت عليا الفكره باش ندير فيديو على طريقه تحضير الخرشف قبل ما نطيبوه، الطريقه كيفاش كنحضروه. كناخذ الخرشف، انا خديته هكذا كيكون هكا، تكون قبضه طويله، ولكن انا قلت ليه قطعوا لي على حسب باش يجي يدخل ليا في البلاستيك باش ما يبقاش، لانه كيكون القبضه طويله غادا تبقى خارجه ليا من البلاستيك. قلت ليه قطعوا لي باش قطعوا لي على هذا الشكل. وكنبداو بسم الله، كنحيدوا هذا الراس هذا الراس كنقيو حتى هو، كنحيدوا منه هذا الشيء اللي في الجناب هكذا. وكيبقى لنا هذا القلب، هذا الدخلاني راه زوين، كنحيدو هادو اللي شارفين شويه بهذا الشكل هكذا. وكنقطعوها على جوج وكنديروها حتى هي طيب مع الخرشف، وكنغسلو مزيان. الا كان شي تراب ولا شي حاجه كنغسلوها مزيان. وبالنسبه للطريقه فاحنا كنحيدو هذا اللي كيكون شويه واقف، هذا كيكون واقف ما يصلحش، ها هو كنحيدوه. كناخذوا غير دوك الدخلانيين اللي كيبانوا لنا زوينين بحال هادو. الا كنت باغا نخليه واحد الفتره، كل مره كنشريه نكون ما باغاش نطيبو في نفس اليوم، كنقطعو غير بحال هكا وكنحط وكنديرو في واحد البلاستيكه. نحله سبحان الله، نحله ما عرفتش كيفاش دخلها وسط هنايا، سبحان الله. كيف ما قلت لكم كندير ليه غير بحال هكا هكذا. كنمشي مع هذه الطريقه هذه، كنحيد غير هذا الشوك اللي بالجناب وكنستمر هكذا. نقدر كاع نخليه كاع ما نحيد هذا، ما نحيدوش غير باش يدخل ليا في الثلاجه وفي البلاستيكه، كندير ليه هذه الطريقه هذه. اما الا كنت حتى كنكمل، ودائما كنحيدو كنشوفو كنقلبو هكذا. الا لقيناه فتي راه حنا كنقيوه ونخليوه. لقيناها خايبه بحال هذه اللي قطعت الاولى، فين هي؟ ها هي هذه مثلا غنحيدها اللوحه. مازال غادي نشوف هذا باقي ما قلبتوش. كنقلبوا اللي كتجينا زوينه كنخليوها، اللي كتجينا خايبه كنحيدوها. الا كنت غادا نطيبو في نفس اليوم، هذه الطريقه ديال كيفاش كنقيو. وكنمشي معاه بحال هكذا. هذه لا، هذه خايبه غادي نحيدها. غادي نوريكم واحده اخرى، نوريكم هذه اللي فتيه. هذا كيجي زوين رطب وزوين. الا بغيت نقيه ونطيبو في نفس اليوم كندير نقيه هكذا. كنحيد هذا الشيء هذا هكذا حتى كنقيوه مزيان. كنحيدو كاع هاد القشره اللي كتكون بيضه، كنقيوها مزيان وكنقطعوه هكذا حجم صغير او كبير حسب الرغبه. غادي نوريكم واحده اخرى تكون شويه كبيره. هذه مثلا هاد الطريقه ديال التنقيه ديالو، كنحيدو هاد الشيء هذا كله. كنحيدو كلشي. هاد الشيء هذا انا دابا مبغيتش نحيد كلشي حيت ما غاداش نطيبو دابا، غنخليه بحال هكا. تنبغي نطيبو عاد نكملو في التنقيه. كنخليه هكذا كيف قلت لكم هكذا. غنشوف هذا حتى هو غادا نقيه. اللي جاتني شافه هاي بحال هكا كنحيدها بحال هادي. غنحيدها كناخذ غير دوك الدخلانيين كيكونوا رطبين وزوينين هكذا. انا كله غادا نقيه غير بحال هكا، غنديرو نجمعو في بلاستيكه وغادا ندخلو الثلاجه، لان دابا الليل ما غاداش نطيبو دابا، ربما حتى الغدا ولا بعد غدا. هذه حتى هي راه جاتني شويه واقفه، هاهي كيفاش كتكون. هي غادا نحيدها. هذه مزيانه ان شاء الله. دابا انا بغيت نصور، ما بغيتش نخليه بحال هكا حتى نبغي نطيبو. قلت نصور هذا الفيديو نوريكم طريقه التحضير، نوري الاخوات المبتدئات كيفاش يحضروا الخرشف.
وان شاء الله الا نهار نبغي نطيبو، الا كان عندي الوقت، هذه خايبه ونحيدها، الا كان عندي الوقت باش نصور غادا نصور الطبق اللي غادا نصايب به هاد الخرش هذا. كندير ليه هكا وكنجمعو في بلاستيكه وكنحطو في الثلاجه حتى كنبغيه. انا جبت غير قبطه وحده لان الدراري ما كياكلوش ليا الخرشف، كنديرش منه بزاف، الا درتو كندير معاه البطاطا ولا كندير معاه الجلبانه. صافي غادي نجمعو دابا في هاد البلاستيكه، كيبقى مزيان بحال هكا، ما كيخسر ما والو، غير ما نقيوش، غير كنقطعو صافي ونخليه. نخليكم دابا ونتلاقاو مع طريقه التحضير ان شاء الله. الا صورت غادي نزيد طريقه تحضير الخرشف، والى اللقاء. النحله مسكين، هاهي مسكينه باقا كدور هنايا، ما عرفتش كيفاش كانت عايشه وسط داك الخرشف. نخليكم دابا والى اللقاء مع فيديو اخر. النحله برزطتني شويه. رجعت معكم دابا باش نوريكم التكميله ديال الخرشف كيفاش كنحضروه. ها هو الخرشف بقى في الثلاجه من يوم الاربعاء حتى اليوم الاحد. ها هو غادي نصايبو. كنصايبوه بهاد الطريقه هادي هكذا، كنحيدو هاد القشره البيضاء هادي هكذا. وغادا نستمر بحال هكا حتى نكملو كله، وغادا نغسلو، وديك الساعه غادا نديرو مع اللحم ونحضرو به وجبه الغداء. دابا غندوزو للتحضير ديال طبق الخرشف. عندنا اللحم وعندنا البصله والثومه، وبالنسبه للتوابل عندنا السكينجبير والخرقوم والبزار والملحه والزيت العادي وزيت الزيتون والخرشف، ومازال غنضيف في الاخير البطاطا والزيتون والحامض مصير والكزبره ومعدنوس. غادي ناخدو طنجرة الضغط غندير فيها الزيت وغادي نديرو هاد البصله قطعتها على هاد الشكل، وعندي هنايا اللحم، قطعه ديال اللحم، وغادا نخلي هادشي يتشحر، وغادا نزيد التوابل. من بعد ما تشحر ليا اللحم والبصله شويه غنزيد دابا غنزيد العطريه والثومه. وهنا العطريه
بالنسبه للخرشف من الاحسن طيبوه مع اللحم ولا مع الدجاج البلدي. الدجاج الرومي لا، ما يجيش زوين. ملي تشحر لينا اللحم مع البصله والعطريه، ها هو غنزيد دابا الماء. وغادي نزيد الخرشف. وغنصب دابا الطنجره ديال الضغط وغادا نخليه واحد نصف ساعه بحال هكاك. عاد نزيد باقي المكونات. ها هو الخرشف ديالنا طاب واللحم. دابا بقينا غير نزيدو البطاطا والزيتون والربيع. ها هي البطاطا نقيتها قطعتها على هذا الشكل. الا بغينا نزيدو خيزور كنزيدو حتى هو، حتى هو كيجي زوين مع الخرشف. بغينا نديرو غير الخرشف بوحدو راه كيجي زوين، غير هو الزيتون الحامض راه كيجي زوين. وغنزيد دابا الزيتون والحامض المصير والقزبر ومعدنوس. وغادا نسد الطنجره ديال الطاط ونخليه واحد ربع ساعه هكاك وغادي يطيب ليا كلشي. ملي كطيب لينا ديك البطاطا كنخليو ديك المرقه حتى توقف، كتولي شويه خاتره. عاد كنقدموا الطبق بالصحه والراحه. ها هو الطبق ديال الخرشف باللحم وبالبطاطا والزيتون. وهذا الخبز في الوقت اللي كنت كنطيب في هذا الطبق حضرت الخبز بالدقيق القمح الفورس. شي نهار ان شاء الله نشارك معكم طريقه تحضير الخبز. والى اللقاء مع فيديو اخر ان شاء الله.